السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ما تيجوا نعمل شويه قلقاس. القلقاس ظاهر كده وشكله حلو، وبصراحه الواحد نفسه فيه، ومع شويه البرد الحلوين دول فالواحد يتدفى بيه شويه. تيجوا نعمل شويه قلقاس. اول حاجه عملناها جبنا شوفي بقى، عايزه تعمليه بالفراخ ولا عايزه تعمليه باللحمه؟ انا عن نفسي النهارده هعمله بالفراخ. جبت الفرخه الحلوه دي من بالليل، غسلتها وتبلتها كده بشويه ملح وفلفل، وسبتها لتاني يوم عشان الزفاره اللي فيها تروح خالص. صحيت الصبح شطفتها، اللي هو دلوقتي يعني شطفتها، وعملت لها الميه كده، وحطيت الحبهان، وحطيت شويه فلفل. ما بحطش الملح دلوقتي، قرب السوا بحط الملح على الفرخه عشان لحمتها ما تشدش. وحطيت بصلايه كبيره وسايباها اهو. هتقعد لها الفرخه بتاعتي دي، هتقعد لها حوالي ساعه وربع، ساعه ونص على النار. خلال الفتره دي بقى تعالوا نشوف بقى هنعمل ايه في السلق والقلقاس بتاعنا. يلا بينا. ادي القلقاس بتاعنا اهو. انا جبت واحدتين كبار قطعتهم مكعبات. بصي المكعب، حاولي المكعبات بتاعتك تبقى قد بعض. وبصي لو مش هتعرفي تقطعيها، لان هي طبعا بتبقى طول ما انت بتقطعيها عايزه جامده شويه، وعايزه يبقى جنبك فوطه عشان كل شويه تنشفيها، عشان بيبقى فيها ماده كده بتزفلط شويه. يعني مش عارفه اقولها لكم ازاي بس انتوا اكيد فاهمين. فلو مش هتعرفي خلاص، لو انت لسه عروسه جديده وكده وما عندكيش حد يساعدك في موضوع التقطيع ده، طب خلاص ممكن تجيبي اكياس جاهزه من بره من عند بتاعه الخضار. هي مش تفرق كتير، يعني هي بتفرق مثلا ممكن 5 جنيه زياده فوق الكيلو، على اساس ان هي تاخد برضو عمايل ايديها. يعني هي قعدت قشرته وقطعته كده مكعبات. ادي الشويه اللي احنا هنعملهم خلاص. وهنا بقى في راس توم اهيت، فصصنا راس توم حوالي 10 فصوص توم اهمت، وهقول لكم هنعمل بيهم ايه. وعندي هنا السلق. انا السلق مرضتش اجي ناحيته ولا اعمل بيه اي حاجه الا لما تبقوا معايا ويبقى قدامكم، واعمله قدامكم كده ونشوف بقى طريقته هتبقى عامله ازاي. يلا بينا بقى، تعالوا اقول لكم هنعمل ايه في السلق. السلق احنا عايزين بس الورق بتاعه. شايف الورق ده؟ احنا عايزينه خلاص، بس عايزينه من غير من غير الفروع دي. لان الفروع دي في الاخر بتبقى جامده، متبقاش حلوه. طب احنا ما غسلناهوش. ايوه ماشي، ما احنا هنغسله دلوقتي. هنطلع بس الفروع كده، الورق ده وناخده ونغسله اهو. يعني انتي اخرك بس العلق ده، الفرع ده، لكن مش تاخدي اللي تحت. الخضرة دلوقتي يعني انا جايبه ال4 دول ب10 جنيه. الف هنا وشفا اللي هياكل منهم. يلا بقى اتجدعنوا بقى واعملوا قلقاس ووروني الطرق بقى، كل حد يصور لي بقى طريقته ايه. لو في طريقه جديده قولوا لي عليها، نتعلم برضو من بعض. مش هطول عليكم بقى، لما اخلص كده تقطيف هرجع لكم تاني. يلا دينا قطعنا السلق بتاعنا وغسلناه كمان اهو بقطيف. اغسليه زي الخضره بالظبط ما بتغسليها كده، لحد ما الميه برضو تبقى تبقى نظيفه، ما فيهاش ولا رمله ولا فيها اي حاجه. خلاص، اهم حاجه في الاكل النظافه، علشان صحه بلادنا. ما ينفعش نقصر
ناقصه في موضوع النظافه بتاعت الاكل ده. يلا بينا. هناخد الورق، انت ممكن تحطيه زي ما هو سليم كده، بس الاسرع يعني هتروحي مقطعاه كده، هتقطعيه صغير عشان يخلص معاكي ايه، يخلص معاكي بسرعه. لان لو سبتي الورقه بحالها هنقعد لنا في الموال بتاع السلق ده ولا ساعتين، هيكون الاكل خلص والسلق لسه ما خلص. ناخده كده ونقطعه بشكل عشوائي، بس ايه عايزينه نقطعه كده صغير عشان نحطه في الطاسه مع شويه زيت او سمنه لو عندك سمنه. انا السمنه خلصت عندي فايه ولسه ما نزلتش اجيب، فهعمله بقى بالزيت. قطعيه كده بصوا اهو. حطيه بقى في طاسه، حطيه في صينيه، ممكن في صينيه عشان يبقى مساحه كبيره كده في الصينيه. شويه بصل، انا غسلت الخضره لحد ما الميه بتاعتها قالت لي انا ايه ببرد، لانه نزل معايا ترابه جامده كده بيبقى فيه طينه. فخلوا بالكم من الموال دوت، عشان ايه موال ده، عماله اقول موال الموضوع. خلوا بالكم من الموضوع ده عشان ايه التراب ده بيعمل مشاكل، واحنا مش عايزين مشاكل، احنا عايزين ايه نستمتع بالاكل بتاعنا والاكله الحلوه بتاعتنا دي من غير ايه اي مشاكل. طب احنا عمالين نقطع نقطع نقطع، واخرتها ايه؟ تعالوا اقول لكم اخرتها ايه. اخرتها ان احنا هنحط ده على النار ومعاه صوص الثوم، ونشوف بقى ايه. تعالوا معايا على البوتاجاز ونشوف هنعمل ايه. يلا انا حطيت الزيت اهوت على النار، وننزل بقى الايه السلق بتاعنا. اللي بيقع ده مش عايزين حاجه تقع. طبعا المنظر اللي انت شايفاه ده يخض صح؟ متتخضيش خالص، طول ما انا معاكي هتتخضيش، لانه في الاخر هيهبط، هتلاقيه هبط وبقوا شويه ايه شويه صغيرين. خلاص يلا نحط عليهم بقى شويه الثوم بتوعنا، ونسيبهم بقى ايه لما يهبطوا خالص ويبتدي بقى يتحمص معانا وينشف ويبقى مقرمش كده اهوت. تحسيه لما تمسكيه بيفرط منك كده زي البودره، يبقى عامل زي البودره. تاخديه بقى وهقولك تعملي ايه، مش هقولك دلوقتي، استنيني لما السلق بتاعي يهبط كده هقولك بعديها هنعمل ايه. متقلقيش، هتعملي احلى حلة قلقاس في العيله كلها، وكل الناس هتقولك احنا عايزين منه. يلا اللي وصل لهنا متنسوش لايك وشير، وعايزه تفاعل وعايزه تعليقات، وتبعتولي صور القلقاس بتعملوه بالدمعه ولا بتعملوه اخضر كده بالخضره وبس. ومين بيحبه كده ومين بيحبه كده ومين مش بيحبه، معقوله في حد مش بيحبه؟ ده كله حديد وجميل. يلا اسيبكم بس شويه دول لحد ما السلق بتاعنا يهبط شويه كده وينزل ميته ويبتدي يتحمر. بصي بقى السلق اهو، بصي هبط ازاي،
اهو بقى شويه صغيرين ازاي. الاربع حزم الكبار بصوا بقى منظرهم عامل ازاي. انا بقى هسيبه كده لحد لما ياخد لون ويحمر وينشف اهو. بصي حتى الثوم عندي بدأ يدبل شويه اهو. برضو هسيبه شويه على الوضع ده كده لما يشرب الميه بتاعته دي. بصوا ونزل ميته لحد ما يشرب الميه بتاعته دي وينشف بقى ويبقى مفرول معايا كده. حبيت بس اوريهولكم اهو. هبط اهو بقى شويه صغيرين. نرجع له بقى بعد شويه ونشوف هيبقى عامل ازاي. بصوا بقى السلق اهو بدأ بقى يشرب ميته وبدأ يلزق مني شويه. ما تخافوش لما يلزق مني كده شويه في ارضيه الطاسه ما تقلقيش، هو شويه شويه وبيطلع اهو. بصي اهو بيطلع خلاص. بدأ بصي شايفه السواد ده اهو. هو كده بدأ بقى ايه نخش في مرحله انه يستوي جامد يخرفش. بصي الثوم عندنا برضو ايه قرب يستوي اهو كمان. الفرخه بتاعتنا اهي استوت. نحاول نطلعها بقى. هقلبها بقى وارجع لكم تاني. عقبال بقى ما نخلص كده السلق بتاعنا تعالوا نشوف هنعمل ايه في القلقاس. طبعا القلقاس احنا جبناه ما غسلناهوش خالص، احنا يا دوب قشرناه وقطعناه مكعبات. طب ما احنا عايزين نغسله. لو غسلتيه وهو كده احتمال بنسبه كبيره قوي ترميه. طب ايه احسن حاجه؟ احسن حاجه ان انت تروحي عامله كده تجيبي شويه ملح تروحي رشاه على الوش كده. ما تخافيش انت كده مش بتملحيه، هو كده كده الملح ده هيتشطف منه خلاص. تقلبيه كده هتقلبيه كده. الملح ده هيخليه يطرد النبته اللي هي بتخليه يبقى ممزلق كده كأنه ممزلق. مادة جيلاتينية كده بتبقى موجودة فيه. لما يطردها خالص اما نيجي نغسله بقى تحت المية مش هيعمل اي حاجة معانا ولا هنلاقي منه مشكلة خالص اهو. كفاية كده خلاص. هنسيبه شوية ونرجع له يكون ايه نزل المادة بتاعته ونشطفه بقى براحتنا عشان نبتدي نحطه في الشوربة ويغلي شوية في الشوربة بتاعته. يلا بينا بقى ايه نشيل الفرخة بتاعتنا كده. بسم الله الرحمن الرحيم. اهي ونسيبها بقى بجنب. اوعي تحمري الفرخة بتاعتك وهي سخنة، سيبيها تتهوى كده على الرخامة. ولما تخلص البخار بتاعها وتحسي ان هي بدأت تبرد شوية ساعتها بس بايه ابدأي حمريها في الزيت. لانك لو حمرتيها كده هتبصي تلاقي اللحم بتاعها داب وتفتفت مش هتعرفي تعملي حاجة. يلا نصفي بقى الشوربة بتاعتنا كده بالمصفى علشان نبتدي نحط فيها القلقاس بتاعنا. بصوا بقى زي ما انتوا شايفين كده بعد شوية لقيناه بدأ يطلع ايه مادة كده زي المية. مش عارفة هي باينة ولا لأ. خلاص فاحنا هنعمل ايه هناخده ونشطفه بقى بقلب ايه بقلب جامد. يلا نغسله بقى كده اهو. كله بقى مندي عامل زي ما يكون عليه مية كتير اهو. هنشوفه بقى. بصوا عايزه اوريها لكم. ناخده بقى نشطفه كده تحت الميه وان شاء الله مش هيبقى فيه اي حاجه ولا هيبقى ممزلق ولا اي حاجه.
نشطفه ونشوف. بصوا بقى السلق، بصوا شكله، بصوا بقى عامل ازاي، بقى ناشف. لسه انا عايزاه ينشف تاني. بصوا بصوا الزيت بتاعه بقى لونه ايه. انا عايزه بقى اللون ده. وادي الثوم كمان بدأ ايه ياخد لون معايا، بقى احمر اهو. انا هنسيبه كده لحد لما كله يبقى مخرفش. خلي ايدك فيه بقى في المرحله دي عشان ما يشطش منك او يتلسع اهو. خلاص تعالي بقى ايه نحط الشوربه بتاعتنا ايه، نحط فيها القلقاس. بسم الله اهو. بصي يلا انتوا فين؟ تعالوا شوفوا اهو. نحطه بقى كده، حطيه بالراحه عشان الشوربه سخنه. اهو عايزه اقولك ما فيهوش اي حاجه، نضف معايا واتغسل وفي نفس الوقت ما عملش ريم ولا مزلقه ولا عمل اي حاجه. هفتح عليه تاني بقى ياخد ويدي بقى مع نفسه كده في قلب الشوربه اهو. ايه رايكم بقى؟ يمكن بتاخد وقت شويه الاكله دي، بس صدقوني تستاهل قوي قوي قوي. نسيت اقول لكم ان انا ما ملحتش الشوربه خالص. الشوربه دي دلعه ما فيهاش ولا نقطه ملح. شلت الفرخه بتاعتي وحطيت وصفيت الشوربه خالص من اللورة ومن الحبهان ومن البصلايه بتاعت السليق ومن كل حاجه، وخليتها شوربه صافيه. بس حطيت فيها القلقاس بتاعي وما حطيتش ملح. لما احط السلق بتاعي وهو ياخد اللون وياخد غلوتين قرب، لما خلاص القلقاس بتاعي استوى هبتدي املحه، لان السلق ساعات بيحدق الشوربه. خلي بالك من النقطه دي، لان السلق ساعات بيحدق الشوربه معاكي. فلو حطيتي هتضطري تزودي في ميه وتزودي، مش تبقي عارفه تعملي ايه. خلاص على العموم لو حصل انك نسيتي وحطيتي ملح على الشوربه ولقيتيها احتقت معاكي، انقصي الميه خالص. يعني حاولي تنقصي الميه كوبايه قصاد كوبايه، كوبايه قصاد كوبايه، لحد لما الملح يظبط معاكي. بس مبدئيا كده والاريح ما تحطيش ملح في الشوربه خالص. تمام؟ يلا نرجع بعد شويه ونشوف هنعمل ايه. خلاص هنا السلق بتاعي بصوا يعني انت حاسه ان هو بقى سخن بقى اسود قوي؟ لا هو مش اسود. بصي اهو هو خلاص نشف معايا اهو. هاخده بقى اضربه في قلب الايه التويستة بشويه شوربه، يبقى السلق بتاعنا خلص ولله الحمد. ونبتدي بقى نعمل شويه الرز بتوعنا. استنوا بقى نعمل ايه، نعمل السلق الاول واوريهولكوا هتعملوه ازاي. هتضربيه في التويستة بس استني عليه لما يبرد شويه علشان ما يفرقعش الكبه بتاعتك، لان طبعا هو سخن فمش عايزين خسائر. خلي بالك في المطبخ وانت شغاله دايما خليكي بالراحه اهو. بصوا انا كده لما يستهدى، انا شلته من على النار اهو. لما يستهدى ان شاء الله كده هضربه بشويه شوربه في قلب التويستة تمام. انت سيبيه ياخد ويدي كده مع نفسه كده. تعالوا بقى ايه ناخد السلق بتاعنا ده. يلا عايزين نحط له الاول السكينه بتاعت التويستة عشان نضربه فرما مبرحه. يلا واحده واحده كده ماشي. هو لسه سخن طبعا يعني، بس هو ايه استهدى شويه.
ما تشيليهوش من قلب النار، تحطيه على طول كده ماشي. ما تسيبيش حاجه، بصي ما تسيبيش حاجه اهو. انا بقى هاخد شويه من الشوربه احطهم على الزيت ده. يلا بقى نروح نضرب التويسته بتاعتنا دي، نضرب السلق. تعالوا معايا يلا بينا، جاهزين مستعدين تشوفوا السلق. ها واضح ولا مش واضح؟ عشان ايه ساعات الكاميرا بتخني كده وما بعرفش انتوا شايفين معايا ولا لا. بسم الله. وانت بتفرمي افرميه جامد، انا عايزاه يبقى مفروم جامد، ما فيهوش كتل ولا قطع. بصوا كده من غير شوربه ومن غير اي حاجه. بصوا بقى، بصوا شكله، يا رب يكون واضح معاكم في الكاميرا اهو. هنحطه بقى زي ما هو كده، هنحط الكميه اللي احنا عايزينها لحد ما نوصل للون الشوربه اللي احنا عايزينها، والباقي بقى ممكن تشيليه في الفريزر في قلب كيس، في قلب كوبايه تشيليها في الفريزر. يلا بينا يلا بينا. يلا بقى نحط كده. بصي سايل سايل جدا اهو، مفيهوش اي حاجه. هتنزليه اهو. نسيبيه بقى ياخد ويدي مع نفسه كده. يبقى احنا كده خلاص خلصنا القلقاس بتاعنا. بصوا اللون، بصوا لونه. استنوا اقرب لكم كده اهو. طبعا هيبان اكتر لما ايه، لما نطفي عليه كده وخلاص. يبقى احنا كده ادي القلقاس بتاعنا خلص، وادي الرز بتاعنا على النار لسه مغليش. عقبال بقى ما الرز يخلص وده يستوي، تعالوا نحمر الفرخه بتاعتنا ويبقى كده ايه، هتقابلوني على التقديم ان شاء الله. وطبعا انتوا هتسالوني على دول، على شويه دول احنا ممكن نشيلهم ونحطهم كده على وش القلقاس بتاعنا عادي، مفيش مشكله. مستنيه بس لما الطاسه ايه تبرد اهو. ادينا ايه حطيناه اهو وخلاص. ونتخلص بقى من الطاسه دي ونلمع البوتاجاز بتاعنا واحنا شغالين كده. نجيب منديل ولا حاجه ونلمع البوتاجاز بتاعنا ونتقابل على التقديم. وادي معانا التقديمه اهي. ادي القلقاس والرز والقلقاس تاني، وادي الفراخ وشويه اللفت.